مرحبا. البول هو أحد السوائل الفيزيولوجية والبيولوجية المهمة في جسم الإنسان، واللي وللأسف ما كنعطولوش الأهمية وما كنراقبوهش، علما أنه ممكن يعطينا فكرة ومعلومات مهمة عن الحالة الصحية ديالنا، وكذلك عن بعض الأمراض اللي ممكن تكون خطيرة. كيف ذلك؟ تابعوا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرة أخرى مرحبا بكم في قناة الدكتور شهيد منير الطبية. البول هو سائل فيزيولوجي وبيولوجي مهم وحيوي في جسم الإنسان، بحيث أنه نتاج نهائي لتصفية وتنقية الدم من طرف الكليتين. هذا السائل اللي كيتكون بالأساس من الماء زائد مواد مذابة، بحيث أن الدور الأساسي ديال البول هو إخراج السموم والفضلات والمخلفات ديال جسم الإنسان، واللي تم التنقية ديالها من الدم من طرف الكليتين. في الحالة العادية اللون ديال البول كيتأرجح من اللون الأصفر الفاتح اللي كيشبه اللون ديال التبن إلى اللون الأصفر الداكن، على حساب كمية السوائل اللي كنتناولوها كل يوم وعوامل أخرى اللي غادي نشوفوها بالتفصيل. وهنا ملي كنهضروا على السوائل فما خصناش فقط اننا نركزوا غير على الماء، بل الماء زائد الخضروات والفواكه والأطعمة واللي فيها واحد النسبة معينة من السوائل. العديد من العوامل كتساهم في تغيير وكتأثر على اللون ديال البول، خصوصا النظام الغذائي بمعنى كمية السوائل اللي كنتناولوها زائد النوعية ديال الأطعمة، ثانيا الأدوية، ثالثا بعض الأمراض. في الحالة العادية وكما غادي نلاحظوا في الصورة، فاللون ديال البول كيكون أصفر فاتح أو باهت، كيميل للون ديال التبن، وعلى العموم ما كتكونش عنده واحد الرائحة اللي قوية أو رائحة اللي خايبة بزاف. واعتمادا على درجة التخفيف ممكن أن هذا اللون ياخذ درجات مختلفة من شبه شفاف إلى أصفر داكن. ومع ذلك فإن أي تغيير واضح في اللون أو في الكثافة أو في الرائحة ممكن أنها تكون كتعني أمراض أو مشكلة صحية. ملي كيكون البول صافي جدا بمعنى مايل بحال المظهر ديال الماء، فهذا كيعني بأنه مخفف جدا، يعني النسبة ديال الماء والنسبة ديال السوائل فهي مرتفعة، وهنا من الأفضل أننا نخفضوها شي شوية. على العكس من ذلك، ملي كيكون اللون أصفر داكن يعني صفر مغلوق بزاف، فهذا دليل على انخفاض نسبة الماء في الجسم وبداية الجفاف. إذن يجب الرفع من كمية السوائل، وعلى العموم خصنا نتجنبوا الوصول إلى هذه المرحلة لأن ذلك يرهق الكليتين. وهنا كاينه واحد الملاحظة، فالعديد من الناس كيخفضوا نسبة الاستهلاك ديال السوائل وخصوصا الماء في فترة الشتاء، يعني ملي كيكون الطقس بارد، وهذا خطأ. علاش؟ لأن الكلية خصها ضروري تكون واحد النسبة معينة ديال الماء في جسم الإنسان. ملي كنزلوها فالكلية كتعيا وممكن أنها تأثر على الوظيفة ديالها. بعض الأطعمة ممكن أنها تأثر لنا على هذا اللون العادي ديال البول، مثلا بحال البربة أو التوت الأحمر، يعني ملي كناكلوه ممكن أنها تلون لنا اللون ديال البول بالأحمر أو لا الوردي، ولكن هنا ما خصناش نتخلعوا لحقاش التغيرات عابرة وليست خطيرة وما عندهاش واحد العلامات مصاحبة أو لا أعراض مصاحبة. ومع ذلك بعض التغييرات في لون البول ممكن تدل على وجود مرض خطير محتمل أو الاضطراب في إحدى وظائف الجسم، وهنا غادي نشوفوا قائمة بالألوان اللي ممكن أن البول ياخذها، وكذلك الأمراض أو المشاكل الصحية المرتبطة بها. إذا كان اللون ديال البول بني بمعنى قهوي، شنو كيعني؟ يا إما أنه شديد التركيز وهنا خصنا نرفعوا النسبة ديال السوائل، أو لا راه عندنا شي مشكل في الكبد، يعني في مرض كبدي أو لا واحد المرض اللي كيسمى لا بورفيري اللي كيعطي هذا اللون المميز ديال البول، وهنا خصنا نستشيروا الطبيب بسرعة. إذا كان اللون ديال البول وردي أو أحمر، خصنا أولا نطرحوا السؤال: واش كلينا شي أطعمة اللي ممكن أنها أثرت لنا على اللون ديال البول؟
منها مثلا البربا او التوتي. الا ما كناش كليناه فغالبا اللون الوردي او الاحمر كيدل على وجود الدم في البول. شنو هما الاسباب؟ ممكن يكون عدوى يعني انفكسيون في المثانه، في المسالك البوليه، في الكليتين، مشاكل في البروستات، ممكن تكون عندنا واحد الحجره ولا حصيه في المسالك البوليه، وكذلك ممكن يكون تسمم بالزئبق، ولكن ممكن يكون كذلك بداية علامة من علامات ديال مرض السرطان. من هنا باش ما نتخلعوش اي شك فخصنا مباشرة وبطريقة مستعجلة نشوفوا الطبيب للقيام بالتحليلات اللازمة. الا كان اللون ديال البول برتقالي اورانج ليموني، مرة أخرى ممكن يكون شديد التركيز، يعني خصنا نرفعوا من النسبة ديال السوائل، أو لا ممكن يكون مشكل في القنوات ديال المرارة اللي كتسمى القنوات الصفراوية، أو لا مشكل في الكبد. كما يمكن لبعض الألوان ديال الأطعمة خصوصا الفيتامينات التجارية أو المصنعة ممكن أنها تعطينا هذا اللون البرتقالي، خصوصا الكاروتين. نفس الشيء مثلا بالنسبة لبعض الأدوية مثل لاغيفونبيسين اللي هو أنتيبيوتيك يعني مضاد حيوي. إلا كان اللون ديال البول أصفر فوسفوري فممكن يكون السبب هو استهلاك مكملات غذائية خصوصا اللي فيها الفيتامين بي، أو لا استهلاك فيتامين سي بكميات كبيرة ووفيرة. إلا كان اللون ديال البول مزرق أو لا مخضر فممكن يكون اضطراب وراثي نادر، أو لا تأثير بعض البكتيريات في الجهاز البولي، مثلا واحد البكتيريا اللي سميتها بسودوموناس ايروجينوزا. كما أن بعض الأدوية ممكن أنها تعطينا هذا اللون، مثلا أزرق الميثيلين، لاندوميتاسين، وكذلك بعض الأطعمة. إلا كان اللون ديال البول رمادي أو أسود خصوصا عند ملامسته للهواء، هو سمة من سمات حالة وراثية نادرة اللي كتسمى لالكابتونيوري، وهنايا سي لافير ديال ميدسان سبيسياليست. إلا كان اللون ديال البول أبيض أو بحال الحليب يعني حليبي، فممكن يكون نتيجة لوجود الدهن بكمية وفيرة في البول، أو لا وجود الكيل واللي هو سائل موجود في الأوعية اللمفاوية للأمعاء الدقيقة. إلا كان البول رغوي، بمعنى أن ملي كنبولو كنحسو بأن كاين الرغوة بواحد الطريقة اللي إكزاجيري مبالغ فيها، أو لا الكشكوشة كثيرة بزاف، فهذا ممكن يكون دليل على وجود البروتينات في البول، والبروتينات البلاصة ديالها ماشي البول. فهنا خصنا نستشير الطبيب بطريقة مستعجلة، لأن ممكن يكون مشكل جدي في الوظيفة ديال الكلاوي. كما أنه يجب استشارة الطبيب عند أي تغيير لرائحة البول بطريقة غير طبيعية. إذن كما لاحظنا فاللون ديال البول والمظهر ديال البول كيعطينا معلومات وكيعطينا فكرة مهمة جدا على الحالة الصحية ديالنا وعلى العديد من الأمراض اللي ممكن توصل حتى للسرطان. وهنا باش ان الناس ما يتخلعوش، فملي كيتم التغيير ديال اللون ديال البول خصنا نطرحوا واحد العدد ديال الاسئله على راسنا. واش خدينا شي اغذيه اللي هي اللي مسؤوله على هذا الشيء؟ واش خدينا شي ادويه؟ واش كاينه اعراض مصاحبه؟ وعند اي شك يجب استشاره الطبيب. كيفاش خصنا نراقبوا البول ديالنا؟ طريقه بسيطه وسهله، يعني بطريقه منتظمه. ممكن اننا نحطوا البول ديالنا خصوصا في الصباح في واحد الاناء اللي خصو يكون زجاجي شفاف، يعني ما عندوش اللون، ونشوفوه مع الضوء ديال الشمس. وخصنا ننتبهوا من قبل بان ديك القنينه او ديك الاناء ما يكونش فيه مخلفات ديال الطعام او مخلفات ديال شي حاجه اللي فيها شي صباغه اللي ممكن خطا تعطينا واحد اللون ديال البول اللي هو غير حقيقي وتحطنا في واحد الطريق اللي خاطئ. يعني خص الاناء يكون نظيف. كنتمنى ان الميساج والهدف اللي بغيت اوصل من هذا الفيديو يكون وصل. خصنا اننا نتعلموا نراقبوا اللون ديال البول ديالنا وكذلك الرائحه ديال البول ديالنا وبطريقه منتظمه. فإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش بالتعليقات ديالكم وبالملاحظات وبالآراء، وكنتمنى كذلك أنكم تبارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش العديد من الأشخاص يستفدوا منه ويتعلموا هذه الطريقة هذه. الفيديو الجاي ان شاء الله يعني الاسبوع المقبل غادي نحاول انني نهضر باش نبقاو في نفس الموضوع على كيفاش الكليه كتصفي الدم وكيفاش كيتم الانتاج ديال البول، ولكن خصوصا شنو هي الطرق باش اننا نحافظوا على الكليتين ديالنا. شكرا والى اللقاء.